انا القاك لابد حطيوم، الطير انا القاك لابد حطيوم. يا الله يا الله يا الله، السلام عليكم. هلا شباب الطياري، هلا هلا. هلا عمو. هلا عمي، هلا مرحبا، الفجرات. هلا عمي. عمو، هاي ربطوك. دبر روحك وش يا عمي. عمو، شلون؟ عمي عمي. اريد طير ناسي. ناسي براس الشارع. عمو عمو. عمو. اريد يعني اسم حلو مال طير. اسم حلو. عند علاهل، عند قرشي، عند حد بس خوفك من قرشي. ايش فيها؟ عندها فيس. وصلت في الاورفلي، وصلت في السادي، كلها حطوا ورصد، حطوا ورصد الماء مبروسه. عمو، ما اريد خوف كل ساعه تقول لي اريد حطه حطه حطه. إيه، حطه حطه، عاد ايش تاكل؟ حطه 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 حطه، ايش تاكل؟ ايه تحطه؟ راح اعطيك سميه، راح اعطيك سميه. خوش، انت ما اعرف شنو بالبيت. تغسل المواعين وتغسل القفص. ها سميه، وين ها سميه؟ سميه ليش شنو يمي؟ هاك سميه. عمو، هاي العاب كينجو. يا حبيبي، هاي كرمش. شنو السؤال غريب؟ شنو السؤال غريب؟ عمو عمو عمو، عمو عمو عمو. تعال تعال، اليوم وين تروح اليوم؟ اليوم وين تروح؟ انت وهذا اللي قاك لا ضيوف. عيد عيد، حطك على سقع.